بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شر انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين أما بعد أيها الحضور الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الدين هو نور الحياة وهو المنهج الذي أرقده الله للبشرية كي يعيشوا في طمأنينة وسعادة الدين لا يقتصر على أداء الإبادة فقط بل هو نظام متكامل ينظم في الحياة الإنسان من جميع الجوانب الروحية والاجتماعية والأخلاقية وحتى الاقتصادية والسياسية قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق <applause> الله العظيم إن وجود الإنسان في <applause> هذه الحياة ليس عبثا بل له هدف سام وهو عبادة الله سبحانه وتعالى واتباع أوامره واجتناب نواهيه فالإيمان بالله واليوم الآخر يجعل الإنسان يعيش بحكمة ويتصرف بمسؤولية ثم الدين يعلمنا الأخلاق الحميدة مثل الصدق والعمل والعدل والرحمة والإحسان قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعث لأتمم مكارم الأخلاق كم من أناس يمتلكون المال والجاه ولكنهم يعيشوا في قلق واضطراب السبب هو غياب الإيمان من قلوبهم فالقلب لا يطمئن إلا بذكر الله كما قال سبحانه "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" إلا بذكر الله تطمئن القلوب وبالإضافة إلى ذلك الدين يربط بين أفراد المجتمع فيجعلهم متحبين متراحمين يساعد القوي منهم الضعيف ويوكر الصغير الكبير ويحترم الغني الفقير فبهذا تنتشر المحبة ويؤم الخير بين الناس أيها الإخوة والأخوات إن الشباب هم إماد الأمة وقوتها ومستقبلها فإذا تمسكوا بالدين أصبحوا قدوة في الخير وأمة قوية لا تهزمها الشهوات ولا تغريها الفتن فالشباب المتدين هو الذي يبني وطنه ويحترم والديه ويخلص في عمله ويتعامل مع الآخرين بأخلاق الإسلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يزلهم الله في ظله يوم لا ظل إلى ظله وذكر منهم وشاب نشاء في طاعة الله، وفي الختام علينا جميعا أن نتمسك بديننا ونطبق تعاليمه في الحياة اليومية، فهو مصدر سعادتنا وسباب فلاحنا في الدنيا والآخرة، أسأل الله العظيم أن يثبتنا على دينه وأن يهدينا إلى صراط المستقيم، وأن يجعلنا من عباده الصالحين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته